On est en direct. On y va. C'est Hassan. Ahlan wa sahlan. Haj. Sadnan. J'espère que ça va prendre maintenant. Bardadi Fatima. Salam alaikum. Emred. On va faire un petit coucou en attendant que notre ami Karim revienne. Salam alaikum. Zinouba. Merci. Voilà, c'est lui, mon invité. Je vais lui faire un petit coucou et je vais l'inviter. علاش ما بغاش يطلع. J'étais absent, rattrapage du live tout à l'heure. Ouais, vous avez intérêt, ça fait. Je pense que ça va prendre. C'est bon. Alors, Ah, qu'est-ce qui s'est passé? ah là là. Ouais, technologie, hein. Ah, qu'est-ce qui s'est passé? Je ne sais pas. Eh ouais, c'est bon. Là, je pense que c'est bon. Ah, كنت غادي نعرض على الحاج عبد الواحد. Yallah, c'est bon là? Alors, ouais, c'est bon. Superbe. Superbe. Impeccable. Alors, on fait quoi? On montre les photos et tu nous Ah racontes. bah oui, Et ça tu nous serait bien. racontes. Alors, ce que je disais tout à l'heure, l'introduction, Yallah. le même jour, comme aujourd'hui, tu étais en Slovénie, Oui, اليوم كنت في Slovénie. en route كانت pour واحد la Mecque. المشكلة اليوم. En route pour la Mecque. Allez, on va rappeler. البارح On va rappeler d'abord. كنتي في la Slovénie, كنتي شاد الطريق لمكة. دونك غنمشي دير الحج ومشيتي من الدار البيضاء في mois de كما قلنا mois de mai. Et donc tu étais en route. وكنتي في la Slovénie. بحال هاد النهار. Alors, dis-moi d'abord l'idée قلتي لي هذا و la décision باش تمشي باش دير هاد لافونتور وشكون فين لقيتي صديق شكون اللي عاونك في هاد الناس هادو اللي هضرت لهم على هاد لو غيف ديالك. وقت لكم راه الواحد خاصو يحلم. راه ما كتجيش كتقول بغيت نمشي بغيت ندير شي حاجه. خاصك تحلم، خاصك تخمم بما راه اول ديما كتبغي دير شي حاجه كتحلم. اول حاجه كتحلم، من بعد كدير المجهود تاعك وربي كيعاونك. انا كنت كنحلم بما بغيت نمشي مكان. واحد الايامات ملي كنت كنجري قلت واحد الخطره بغيت نمشي على رجليا، ولكن مع الوقت مع المباراه اللي كنت كندير في العالم جير من هنا البلاد والدراري ولا فامي وداك الشيء ما مشيتش. بيان سور. دونك ملي ساليت الجري بقات لي مكان ما درتهاش. Ouais. وهي بغيت نديرها بسكليطه. واحد النهار وانا نتكلم قلت نديرها بسكليطه. انا بسكليطه دغيا فاسيل كمان شويه بعداك ماشي على رجليك، خاصك دير تقريبا شي عام. دونك قلت غادي نمشي على البسكليطه. واحد النهار وانا نتكلم مع قلتها للحاج، والحاج يقول لي نعاونك. الحاج عبد الواحد سلامي. وي. انا تكلمت معك ديال حاجه بغيت نمشي لمكه على البسكليطه وقال لي مشي نعاونك ما كاينش مشكل. هي هذه عرفتي بحال اللي صافي شجعني بعدا. صايب عليك ديش. انا مزيت هذيك الفكره، ولكن راه خاصني بيان نعاونك. دونك قال لي غادي نعاونك. هي هذيك بون. من بعد انا العاود فاش تكلم معايا وباش مشيت تقريبا شي عام. هي هذيك جي شي عام ونص بريباريت لونطريمون لي ماتيريال باش تشري الماتيريال باش تكتب كاع الطريق فين غادي. راه ماشي هاخذ بسكليطه وسير. راه بزاف ديال البريباراسيون باش تمشي كازابلانكا مكه. Alors, شوف sur papier شنو هو c'est-à-dire le programme اللي كان عندك؟ شحال من كيلومتر à faire, combien de pays à traverser sur papier déjà. سور لو بابي خاصك تراسي فين غتمشي. الدار البيضاء مكه منين غاديوش لتحت ما نقدرش ندير على الجزائر ليبيا فيها الحرب. دونك بغيت نمشي على الاوروب قلبت ما عمر شي واحد مغربي ولا شي واحد في العالم مشى من الدار البيضاء لمكه. كاين شي ناس مشاو، كاينين شي الشينوا مشاو من الصين لمكه، كاين واحد الروسي مشى
كاين الناس اللي مشاو من اوروبا هودوا من اوروبا، ولكن ملي يمشيو دوجوا على من الدار البيضاء ما عمر شاف. دونك انا شفت الباركور بشويه، بلاد بالبلاد، بلاد بالبلاد، مدينه بمدينه، دخلتهم في الجي بي اس في الاورديناتور، ودخلتهم في الجي بي اس، ودرت الباركور تاعي، خدمت عليه تقريبا شي 3 شهور ولا 4 شهور حتى لمكه. دونك ملي عندي الباركور دابا عندي الباركور، عرفت ملي غادي ندوز. من بعد سولت على من بعد سولت واش خطر وكاش ما كاينش مشكل. كنت ندوز على سيري، ما دوزت على سيري تاع الحرب. ومنين تصبت الباركور دابا من بعد خاصني نوجد، خاصني نقلب على الفلوس. وي دونك رحال السي رحال عبد الواحد عاوني، ومن بعد عاون مشينا مشى معايا عند تي سي جي سي، تا هما عاونوني عند دوت بارتنير تا هما اللي تي سي جي سي. وواحد ولد المدينه قديمه تا هو، لان السي عبد الواحد راه من ولد الدرب ديالنا، وواحد ولد الدرب اخر تا هو من الدرب ديالنا، درب التاجي، كريم سلطانه، كان كيدير معايا الناتاسيون، والى عنده واحد لابوراتوار ديال لا فارماسيتيك، هو اللي عاوني تا هو. وبوزبا السي بوزبا لانه هو تي جي سي عزيز عليهم الرياضه، صافي لقيت 3 بارتنير صافي وانت توكل على الله. صافي. Alors sur papier قلت لي واش سي 50 ça faisait 50 000 km ou la plus moins pas 50 000 ça fait 8 000 8 000 اش قال لي كريم 50 000 km 8 000 km exactement. pas 50 000. alors qu'est-ce qu'il y a comme commentaire. بعد خاصني ماتيريال، exact بعد خاصني ماتيريال، خاصني نكتب اش بغيت. ouais ماتيريال سي امبورطون. وخاصني دونك كندخل لانترنت، كنشوف لو فوروم، سولت الناس اللي كيسافروا، دخلت واحد لو فوروم سبيسيال ديال الفيلو في فرنسا، بقيت كنسول الناس بزاف، كل واحد كيعطيني، حيت سابورطون، حيت انا ما عمرني صافي بسكليطه، كنعرف نجري ما كاينش مشكل. كنت كندير البسكليطه عندي في لونطريمون، حيت انا في لونطريمون كنديروا لي زونطريمون كروازي، ما كاينش كنجري، ومن بعد كندير شويه ناتاسيون، كندير بسكليطه، كندير شويه سكي. خاصك تخدم بزاف ديال كاع الحاجه اللي تقدر ديرها من غير الجري راه تعاونك في الجري. دونك البسكليطه كنديرها انا، ولكن ما عمري ما سافرت. باش نسافر دونك سولت الناس اللي كيسافروا، لقيت واحد الدري اللي نصراني اللي مدار باري حتى داكار اون فيلو. مشيت عنده باري وراني كيفاش لي جي بي اس ديال البسكليطه، عطاني واحد لو كور، حيت لي جي بي اس ديال البسكليطه خص واحد تفهم ليه، ماشي بحال اللي كنجريو به لا بوسول وداكشي ديفيرون. دونك علمني كيفاش ندخل داكشي في الاورديناتور، ندخل داكشي في هذاك. دونك دار لي واحد بتي كور اون جورني، وعطاني نصائح، وكنسمع من الناس حيت ما كنتش تعرف، حيت ما كتعرفش. ça demande comme انا ما كنعرف والو، كنسول ديما. وهي هذيك ملي وجدت لي ماتيريال، شريت ملي مشيت في فرنسا، شريت واحد بسكليطه اوكازيون كوغا، حيت البسكليطات كاين بزاف وكل واحد الثمن ديالو. انا لقيت بسكليطه شويه رخيصه لان كوغا، ومن بعد بدلت ليها شويه ديال بدلت فيها شويه ديال لي بياس، وشريت الماتيريال ديال الكومبينغ، شريت الماتيريال ديال باش الباس، باش شريت الماتيريال عاد خاص. مشيت عند الطبيب، دوزت لا فيزيت جينيرال بور فوا كي ريان، خدت واحد لاسيغونس. هادشي كريم غير كو لاسيغونس كتعمل 5000 درهم، 500 درهم. كريم هادشي كله à l'âge de 64 ans hein ياك؟ Oui. 64 ans تبارك الله. Alors, on va lire quelques messages. Merci beaucoup pour la valeur نقرا واحد الميساج. Merci beaucoup pour la valeur ajoutée sur nos comptes Insta. Courage, vos discussions sont intéressantes de la part d'un follower très exigeant. Avec grand plaisir, ça nous fait plaisir.
pour la valeur sportive rajoutée. Marhaba, marhaba, avec grand plaisir. Alors, ici, rejoins la vidéo. ورقة أخي احترام دونك ذاك الحاج شارك في عروض الرمال ماراثون الرمال وي 28 فوا 28 فوا كريم 29 لا 29 باردون نسيت لي وحده. السلام عليكم تحياتي واحتراماتي سي نجم تيجي معطل وتيدير لي واحد دخله مهم تيدير شي راه عايقبك انا نجم عايقبك ما تبقى وراه غير البارسا اللي لاعبه اليوم ما تبقاش السبه. البارسا لعبه اليوم اليوم بارسا لعبه اليوم. الوغ كيما قلنا الوغ اليوم في هذيك لاغوت اللي غادي انت لمكه هنا هاد لا فوتو انت راك في سلوفيني في هاد التصويره هذه بالضبط. لا هذه ماشي في سلوفينيا هذه في باردون بحال قلت لك باغي نقول اليوم بحال هاد النهار كنتي في سلوفيني كانت في سلوفينيا السانكيام بيي البلاد الخامسه البلاد الخامسه اللي كنتي غادي تفترق. واليوم في سلوفينيا دخلت البارح من سلوفيني دخلت البارح سلوفيني درت 100 كيلومتر واليوم عاوتاني درت 100 اليوم درت على 50. علاش؟ لان بسكيطه خسرت ليا وسلوفينيا كلها جبال والبتي بلاطو باسكو باش ندوز البتي بلاطو باش نطلع في الطلعات كيما كتطلع حيت البتي بلاطو قدام فيه 22 دون فيه 22 سنه خاصك ديرو باش تطلع في الطلعات اي باش السنسه ما كتبقاش كتحيد وي ولا لا وتعذبت في طلاعي وليت كنهود وكندفع وقلت عيب الله شنو هي المشكله وكانت الصعد والحراره ذاك العام كانت لا الشارع الحراره وكنت في الغابه وما كاين حتى شي واحد وبقيت كنشوف كنصيب بغيت نصيب والو عرفتي فيها راسي بدا كيدوخ مشكله اش غادي ندير واحد الساعه قلت لك ماشي جلست كلت بعداك مزيان شربت باش نعتق راسي بعدا بالماء حيت كتنسى ملي كتكون عندك شي مشكله والصاد كتنسى ما كتاكلش وما كتشربش وهذاك هو الخطر حيت في هاد المباراه ديال مكه اللي كنت كندير اول حاجه خاصك تحضي راسك ديما خاصك تاكل وتشرب باش تبقى موقد لوسيد حيت لما كنتيش موقد تلف على الطريق تقدر تطيح تخرج لك بزاف ديال المشاعل الا وبسكليته ولا تحتي ترستي في البسكليته ما خاصكش تطيح اول حاجه البسكليته تخسر لك ولا تجرى لك شي حاجه دونك ما خاصكش تطيح وكثيرا كيكون غادي الطوموبيلات كاميوات ديما خاصك ديما تبقى مقاد لا جاب الله تعوجتي صافي داك الماء ديما خاصك الطريق تاعك مزيان وهي هذيك مسكيطه ماساج قلت غادي ناكل غادي نشرب وغادي نشوف وانا جلست كلت شويه صبت شويه ديال العسل بقيت ناكل وشويه نشوف الجي بي اس بات لي راه كاين واحد الفيلاج على 5 كيلومتر هاني قلت صافي هذا 5 كيلومتر ماشي غادي نكملها انا موالف كنجري دابا كلت كنشرب ما نقدرش نركب على البسكليته ندفع ما كاينش مشكل تري بيان وي هذه بقيت كنجري شويه باب كندفع بيديا في الطلعات ملي كطلع شي هويده مزيان شي هويده كنهود ولا كانت سي بلا راه غادي هكا كنحط واحد البلاد شربت واحد جوج ديال كوكاكولا قال لي هنا راه ما كاين حتى شي واحد ولكن كاين واحد البلاد اخرى على 10 كيلومتر كاين واحد شي واحد كيصايب بسكليطه والله كانت في الهوده شي شويه وكانت وبقيت غادي هكاك حتى لحقت واحد البلاد وانا صيبت بسكليطه تاعي درت 50 كيلومتر اليوم ونعست في لوتيل والغد ليك فرحت بزاف لقيتي الفيلو الفوالاج كانت شويه الفوالاج حتى هو ما وقديت الفوالاج ديالها من بعد ما خسرت ليا حتى مكه بقات مزيانه حتى مكه شحال لو بوا اللي كنتي هاز انتر لو فيلو اي الماتيريال j'avais presque 25 kilos 25 kilos 25 كيلو très bien زيد على البوا ديالي انا 65 ça fait quand même 2 poids tu sais انت راك زفيلت كريم انت راك ولكن راه بسيطه حيت في لو بوا الوغ هذا السي نجم الاولى سبحان الله نبلو ملي كنت غادي ملي الله مشيت شويه كندير 100 كيلومتر كانت كتجيني طويله وفي الاخر 100 كيلومتر ولات كتبان لي بحال اللي كنديرها 20 كيلومتر
incroyable. حتى C'est كتولف. ah. ولكن في الاخر ملي لحقت ملي تقرب لا العربيه السعوديه، ديستيناسيون. لا ملي لحقت العربيه السعوديه الحراره وقفتني، داكور لان صافي. 55 ديال الحراره. واو واو كنت واو معطل عن الحج. واو واو. والنوب الاولى كنت غادي كندير 100 كيلومتر، صحابني كان عندي الواحد، وفي الاخر تعطلت. دونك ولات مباراه. النوب الاولى كان سفر غادي هاني، في الاخر ولات مباراه بيني وبين كنت معطل عن الحج. واحد الخطره درت 240 كيلومتر 17 ساعه وانا غادي في الصحراء ديال الساعود. ايبا فين تكرفست، فين تعذبت، فين خرجوا من بقاو على العظومه، هي في العربيه السعوديه. اول حاجه بعداك الماكله ماشي تما كتلقاش اللي بغيتي في الطريق. في البلدان الاخرين كاينين بزاف لي ستاسيون ديسونس، كتلقى الشوكولا، كتلقى بزاف. دابا تما كاين لي ستاسيون بعيدين بزاف، كتلقى بعطرات 100 كيلومتر بين ستاسيون ديسونس، ماشي بحال فرنسا كل 20 كيلومتر كتلقى وحده. بيان سور. دونك لا ديستونس كانت بعيده، والحراره دونك كانت ضارب مع الوقت، وكانت ضارب مع الحراره، وكانت ضارب مع العذاب ديال بيان سور. العذاب ديال لا ديستونس. دونك يعني كنتعذب بزاف. راك الشمس من العشرة حتى 6 العشيه وهي فوق منك. اي دونك الماء دغيا كيرجع سخون بحال هكا. ايبا دونك جاب الله الناس كيوقفوا، الكاميوات الطوموبيلات كيوقفوا وكيعطوني الماء، كيشوفوني حاجي كيعطوني قرعه الماء، كيعطوني كوكاكولا. لا الساعه زعما الله عمرها دار، الله عمرها. الوغ في هذا البيريبل هذا سي لا بارتي هي اللي كانت صعيبه، هي ديال العربيه السعوديه. تقربتي لو بوت ديالك؟ لا بيت واحد في العربيه السعوديه في الصحراء، ما تعذبتش لانك كنت معطل. الوغ نجم قال لك جي كوري واحد 10 كيلومتر بور مانتونير لو ريتم. واخا سي نجم دير لنا شويه دير لنا الوش. مزيان جي كوري واحد 10 كيلومتر وغايقول لك مزيان كريم. مزيان مزيان تري بيان. C'est le même Najm qui te dit j'aimerais bien avoir les coordonnées de Sikarim. Avec plaisir. Alors, Amine, j'ai fait presque le même parcours, mais au contraire, et par moto, du Koweït à l'Arabie Saoudite, Turquie, après tout le continent européen. Heureusement, nos amis des pays du Golfe, ils sponsorisent ce genre d'aventure. Ouais, effectivement. Bah, d'aventure. Donc, tu peux décrire le parcours pays par pays. Ah, pays par pays. Je vais montrer des photos. Au moins, il va me revenir un peu sur tout ce qu'on va voir. Sinon, j'avais planifié la même chose avec départ au Maroc. Personne n'a voulu. Je vais juste pour dire au monsieur le parcours que j'ai fait. J'ai fait le Maroc, l'Espagne, la France, l'Italie, la Slovénie, la Serbie, la Croatie, la Bulgarie, un petit peu la Grèce, 50 km en Grèce, et après la Turquie, Liban, Jordanie ou l'Arabie Saoudite. Voilà. Et en combien de temps? 109 jours. 109 jours. Chani Majid قال لك واش وصلك الوقت باش دير الحج فينالمون؟ وي وصلت الحج. وي الحاج عبد الواحد ملي لحقت المدينه قال لي دير الحج تاعك. درت الحج تاعي في المدينه، لحقت المدينه درت الحج درت بحال عباد الله. درت من بعد ملي ساليت الحج تاعي رجعت المدينه، خدت البسكليطه وكملت حتى لمكه. فينا لو باركور. Magnifique, magnifique. Allez, maintenant, غادي ندوزو en vrac, des photos en vrac. Peut-être واقيلا غنرجعوا لهذا البيريبل، ولكن فيما نوريك une photo, tu me racontes un peu. Alors زيد غادي نوريك واحد التصويره اللي واقيلا هذه ça c'est ta première grande aventure. زيد وي هذه في 89 في 89 اول مره باش درت ماراثون الرمال كنت في زاكورا، سالينا في زاكورا، وكان الدراري الصغار كيضربوا هاد الكلبه كيضربوها بالحجر، وانا نمشي عندهم ماشي حشوم عليكم، ها
وانا شديت الكلبه شديتها معايا. كنا جالسين في الطابله، كنت جالس مع شي نصارى جالسين في الطابله، وانا عطيتها شديت كاس وعطيتها كتشرب الماء، بقات تشرب الماء. وعلى الاخر نقول لهم ولا ديتها معايا. الاخرين قالوا لا قلت لهم ولا ديتها معايا لفرنسا. قال لك لا ما يمكنش. قلت لهم تيا تو باغي، قلت والله تندى معايا. وكانت عندي واحد لا فيستا وكير، وانا نديرها في لا فيستا وكير، كانت صغيره كتعمل ميم با 600 غرام. دخلتها في لا فيست. ملي كنا حنا اول مره كنديروا مرات الريمان في اوروبا، كنا بحال الملوك. الناس كيتسناونا، عرفتي، كنا فرحانين. مرات الريمان ديك الساعه ملي كدير مرات الريمان راه بحال جيتي من درتي الحرب ديال فيتنام، ماشي بحال دابا راه بكري الاولين حنا. وي كانت شي حاجه واعره. داكشي ايوا ودينا معاه دوك ما قلبونا ما والو. وجبتها معايا لفرنسا. والعام الثاني ولات كتعمل 22 كيلو. واو. ديتها معايا لمرات الرمال وتشاركت معايا 7 سنين في مرات الرمال. 7 سنين كندير معايا تجيبها وترجعها. كنجيبها ونرجع معايا. كنركبها في الطياره، كتركب في لاسوق في الطياره، كنديروا لها في واحد في لاكاس، كتدخل مع البريج لتحت وما كاينش مشكل. وكانت ودزنا في واحد ليميسيون فرنسا، الا كنتو كتعرفوها 30 مليون دامي. وي بيان سور. ديال الحيوانات جاو من فرنسا حتى المغرب باش يصوروني معاها فوالا. وهي تموت واحد النهار ضرباتها واحد اللفعه هنا في فرنسا. او لا فرنسا ضرباتها واحد اللفعه وماتت. كت حيت انا ساكن حدا الغابه، انا الغابه حدايا، عا كنخرج الغابه هذا كاينه 5 متر. كنخرج كنجري وكتتبعني حتى هي، وانا وقتها كندخل وهي كتدخل بعد ساعه مني ولا ساعتين. ملي كتجي كتنبح كنحلوا لها الباب صافي تدخل. عارفه بلي انا ما كاينش مشكل هنا. كاينه العربيه، كاينه. دونك واحد النهار مشيت كنجري انا في الصباح، مشيت للخدمه. زرت بعد في الصباح، انا بديت مع الجوج الخدمه، كنت نبدا من الجوج حتى العصر الليل. مشيت للخدمه والمراه مرتي ضربات لي التليفون قالت لي راه زاكورا ما دخلاتش. خرجت من الخدمه مشيت نقلب عليها مع جوال الخمسه وداك الشيء، لقيتها في العربيه الدم في فمها. ديتها للفيتينار قال طرطها ماتت. وانا ندفنها عندي هنا في الجرده، ودرت عليها واحد الشجره ديال التفاح، ودابا التفاح كنسماه تفاح زاكورا. فوالا سبحان الله العظيم. عرب التفاح هاد العام. كيل تريست اي بيل هيستوار. فوالا هذا القصه ديال زاكورا. وجاوني الناس كتبوا لي في العالم كله. وملي كنت ندير مرات الرمال درت معها 7 سنين. النوب الاولى في مرات الرمال كنا ما كناش بزاف، كنا تقريبا 50 واحد 89. وفي الاخر ملي درت معايا 7 سنين لحقنا حتى 300 واحد. وملي كانوا 300 واحد كلشي كيعرف زاكورا، وكلهم كيقولوا جاي من هاد الكلمه. كيقولوا الناس كيقولوا مرات ديال كريم موستا. دونك انا كنت معروف تما، هي كتعرفني على الناس كلهم. الناس اللي كيعرفوني بما انا راه كريم موستا راه هو اللي هذيك الكلمه زاكورا. سبحان الله العظيم. كلمه زاكورا كريم موستا، دونك كنت معروف بها. كيما قلت لك هذا القصه ديال اي بيل هيستوار. وداك العام في مرات الرمال واحد الكلب تبعهم كلهم، داك العام واحد الكلب تبع الناس كانوا كيجريو وبقى تابعهم وكمل معاهم الماراطون كله. وراه شفت التصاور ديالو وكل شيء دابا. وراه شي واحد حتى هو دا واقيلا في المغرب ولا فرنسا دا شكون سوبر. Alors قال لك سيموزا قال لك quelle ville en France peut-on venir goûter la pomme Zagora؟ بحبابكم. quelle ville؟ اللي بغى يجي بحبابي. قال لك quelle ville؟ quelle ville؟ اللي جا في لابورغون يدوز عندي. quelle ville؟ Tonnerre, pas loin d'Auxerre. Très bien. Pas loin de Dijon, voilà. Super. على 180 كيلومتر على باريس.
هاد لا فوتو هذا تشوف هنا في هذه في كازابلانكا لاميك. داكور. هنا فين؟ tu te souviens où c'est؟ Ça c'est alors je vois pas, je vois pas bien, je sais pas. Je dois être peut-être je vois pas le paysage, Très bien. mais je dois être en Croatie, en Serbie ou de toute Ok. façon c'est pas dans les pays de Golfe. Hein. Non, C'est surtout pas. vous voyez. Et tu voyez on dit 213. Toujours ou là? ديما كنت كنجري ب 213 وكيخليو ليا انا ما كيعطيو حتى شي واحد. علاش؟ حيت واحد النهار حتى واحد ما بغا 213 شحال شي سنين من يلاه بديت ما بغاش 213 وانا نقول لهم عطيوه ليا. من تما بقيت كناخذو كل عام وفي الاخر ما بقاش كيقول لي كريم مستقبل 213 كلشي ولا كيعرفوا ناخذ 213 وجريت ب 213 بزاف وليت كناخذ كل ملي كندير مباراه اخرين عالم اخرين كندوموند توجور 213. وملي ما بقيتيش تعطيو لشي واحد؟ درت 29 مره انا اللي عندي الريكورد في المغاربه في ماراثون الرمال و 29 عام اكثر من 4 قرن في ماراثون الرمال. سي انكرويابل. 250 مرات 250 كيلومتر 29 مره في ماراثون الرمال راه قصه. وي اكزاكت. ماراثون الرمال شفتو ملي كنا باقيين الله كي 50 واحد حتى ولينا 1200 واحد. انكرويابل. وانا الماراثون اللي كبر وشفت لي فخير الخو ديال احمص ملي جاو ملي الله ربحوا الاولى والثانيه والثالثه وشفت القصه تاعهم وشفتهم ملي سالاو ملي جا رشيد المغابيتي وهما راه ملي جاو عاونتهم في الساك في الماتيريال وعطيتهم تما نصائح وفي الاخر بلا ما محتاجين بيا حيت انا كنت هو كنت 50 انا قبل منهم. دونك حراميات كيفاش صيبوا الساك كيفاش صيبوا الساك كاع داك ديال ماراثون الرمال كنعرفوا لان لي زاستوس جي كوتشي بزاف ديال الناس نصح بزاف ديال الناس رشيد المغابيتي اللي حنصل دونك في القصه تاعهم تري بيان. ومن محمد الحسن محمد حنصل واحد الخطره تصورت انا وياه وعطيتها لواحد العائله في ورزازات وعلقوها في الدار وديك العائله عندهم واحد البنت. ديك البنت محمد حنصل جا عندهم للمدرسه كيعاود لهم على القصه تاعو بحال كيدير لهم واحد الكونفيرونس وهي تجي عنده. ديك البنت قالت ليه كتعرف كريم؟ قال لها الله ودي كريم راه بحال خويا. قالت لي راه من العائله ديالي. هو يتصاحب معاه وتزوج معاه دار معاه الولاد. الله العظيم. الوغ سيمو عرفتي حياتي راه بحال داك ليطوال داغيني. انكرويابل مانيفيك. كل نقطه كدير نقطه اخرى وغادي هكا. سيمو زا قال لك راه غادي يعرفني جيتي اورغانيزاتور في ماراثون زاكورا. هذا سيمو اللي قال لك باغي يجي ياكل لي بوم عندك في تونير. مرحبا به ما كاينش مشكل. لا قال لك سيدي مرحبا بك. زيد هادي في لاند. هوناند لو كاغالا حيت انا لاند مشيت لها بزاف المرات. والبلاد لاند عرفتي راه فيها كاين البلاصه اللي كيعيشوا فيها الناس مزيان كيعيشوا تقريبا حتى ل 55 عام 60 عام. وكاينه وحده اخرى فيها 45 عام كيموتوا حيت ما كياكلوش بزاف. في الكاغالا هنا فيها الناس كيبقاو كيعيشوا اكثر. علاش؟ لان فيها كلها فيها الشتاء بزاف وفيها الخضره وفيها الطابا. الناس كيعيشوا احسن في هذه النواحي ديال الكاغالا. النواحي الاخرين اللي ما فيها والو. هذا وديت معايا هاد الكاغالا هي فاش ديت معايا 3 ديال الدراري فيهم مغربي وجوج ديال النصارى ديتهم جراو معايا شاركوا تماك. هنا في فيتنام. الوغ لو فيتنام جريت فيه مره واحده. لو فيتنام تا هو كان عندي كنت كنحلم بلو فيتنام. واحد الخطره شفت ديك لا بيدالونغ عرفتي؟ وي لا بيدالونغ كاين شي جزيرات وسط البحر وحده وكاين بخطرات كاين اللي ساكنين فيهم الناس
وكاين شي وحده شي حجره وحده طويله بحال هكا وتقدر تودر فيها الا كنتي لداخل تودر تكون في الباطو زعما ما تقدرش تخرج بحال الغابه ديال الحجر وسط البحر لا بلان مانيفيك. وكنت شفتها في التلفزيون وقلت شي نهار ولا كانت شي مباراه نمشي لفيتنام، هي هذيك بغينا نشوف المباراه لان انايا كنت كنمشي للبلدان حيت شفتهم في التلفزيون ولا قريت عنهم شي بلاصه ولا عندي شي تاريخ ولا بغيت، حيت انا جو سوي كوريو. انا ماشي اللي كنجري، ماشي عاود انا ماشي عاود كنبغيها كنجري، لا خاصني نعرف، خاصني نفهم علاش مشيت لمصر، حيت كنعزيز على لي فاراون، التاريخ تاعو لي فاراوان، الافلام ديال لي فاراوان كنت مستمتع عليهم. وانا مشيت لمصر، من بعد مشيت ليزانكا، مشيت لبيرو، كنعزيز على ليزانكا التاريخ تاعو باش كيديروا كيفاش كيعيشوا. ومشيت ليزانكا هكاك. وداك الشيء لي زيتازوني حتى هي ديما ملي كنت باقي صغير كنمشي للسينما المغرب، مدينه قديمه كنمشي دائما با يعطيني الفلوس كنمشي للسينما، وغادي السينما كنت كنحلم، كنتي تحلم تما الفلوس اللي يعطوني كنت نخبيهم باش نمشي للسينما، وحال فمي كنشوف الافلام ديال المختار ديال داك الشيء كنحلم، كنقول واش هذا الشيء كاين ولا ما كاينش. وهي هذيك با ملي كان كيمشي يسافر كنمشي حدا البحر كنبقى نشوف كنقول فين مشى با، كنحلم كنخمم في العقل تاعي فين ورا البحر. هي هذيك وداك الشيء الحلم اللي كنحلم فيه، البلدان اللي كنت بغيت نشوفهم كلهم شفتهم سبحان الله 140 مانيفيك. داكشي اللي كنقول لها والله عودوا حلموا، راه ما كاينش الفو غيفي الي غيفي خموا في شي حاجه وكتبوها وعلقوها. قلت بغيت ندير شي حاجه، كتبها وعلقها وديرها وشوفها كلها، وغادي دير المجهود تاعك وما تعرفش غادي ديرها ممكن على عام، على عامين، على 3 سنين، على 4 سنين، على 30 عام غادي ديرها. Il faut y croire, il faut y croire. Faut croire. قال لك كيرلا لو بي دي غراند موستاش. فان ماتش باي باي لا ليغا 0-0 بور فان سيدي بصحتكم، بصحة باقي مسألة الشامبيون زيد. الوغ هادي سا سيدي افيك دي بوت. حنا في المروط الرمال اييه هادو مع واحد الدريات من داكار، دي في دو داكار. اول مره داروا المروط الرمال، وملي كنا جايين في الكار غادي من الورزازات ليرفود تقريبا ديك الساعه كانت 600 كيلومتر، وكانوا معايا في الكار وما يتكلموا بحال هكا، كانوا معايا بقاو كما قال لي سي لا بروميير فوا كنت غادير قالوا لي انايا، قلت لهم لا تقريبا شي 25 مره. قال لي حنا اول مره. وهي بقاو يسولوا فيا ومخلوعين وبقيت على الاخر قال لي فانتوس نقدروا نبقاو معاك تجي معنا نبقاو معاك في الكيتون. قلت لهم لا، حنا الكيتون ديالنا مصيب، حيت الكيتون ديالنا مصيب من عام لعام، ديما كل عام حنا ديما لا ميم بيرسون الكيتون واحد ديما. قلت لهم ولكن تبقاو في الكيتون حدانا، هما ياخذوا الكيتون حدانا. وبقيت هي هذوك بقيت كنصحهم هذيك تكملوا الماراطون وليت نصاحب معاهم دابا، ودابا راك ديما كنتكاتب معاهم. ماغنيفيك. يجي داكر هنا الوالي ديال كذا، الوالي ديال كنشكر السي عبد الله سي الحلو، لا وي سي الحلو، وكنشكر الحاج عبد الواحد هو اللي عطاني التكريم وجابني باش يعطيني التكريم في ديك كيلومتر ديال الرحال ديال مراكش. فوالا عطاني التكريم هادي في كوما سابيل لاندونيزي. في لاندونيزي جرينا في لاندونيزي كاينين جرينا في درنا شي 8 ديال لو فولكون، حيت لاندونيزي كلها فيها لي فولكون. فولكون واعرين كطلع بخطر 2000 3000 العذاب. درنا شي 24000 متر دو دينيفلي. كتعرف توبكال كيعمل 4000، حنا درنا 24000. انكرويابل. درناهم في 8 ايام. دونك درنا تقريبا شي 5 6 7 مرات توبكال كنجريو تما. وهذه في هذه البلاصه واحد لو فولكون في لو سوفر، راه دوجو بزاف
شحال مره داروا في لا تيليفزيون الناس كيمشيو ياخذوا دوك لو سوفر، عرفتي داك لو سوفر الصفر بيان سور. كياخذوا تما داكور. وكيجوع وكيبقاو غاديين عرفتي كيتعذبوا مساكن ما كيعيشوش 40 عام كيموتوا العذاب. انكرويابل. هنا في البرازيل دون الديزير دو لونسلو، عرفتي حيت انا بغيت نجري في الصحراء ديال العالم كله. زرت في صحراء الجزائر، في صحراء مصر، في سيناء، في صحراء الهند، في صحراء ديال ايران، في صحراء ديال المغرب، في صحراء كولو لا فالي دو لا مور، وزرت في الصحراء ديال هاد الصحراء هادي ديال البرازيل في لو ديزير دو لونسوا. وكان هاد الصحراء فيها الماء والرمله بيضاء دقيقه، وكندوي كنجريو في الماء. بعض الخطرات الماء داير بحال كريستال، تصربو ابل مفيتري مع الماء ماشي الماء محلو. وكنجري بعض الخطرات في الماء حتى لهنا تقريبا شي 1 كيلومتر، وعاود نخرجوا على الماء، وعاوتاني كنجري ونعاود نطيحوا في شي دايه ثاني فيها 500 متر ونجريو غادي الماء والرمله. واو مانيفيك. وعاوتاني واحد النهار في النهار الاخر كنا غادي كنجري، واحد الكلب ويتبعنا. كلب تقول شي جبتيه؟ تقول شي جبتيه معاك؟ القصه بقى تابعنا، وحنا كنجريو عليه وهو بقى تابعنا. وشويه داك الكلب ويشوف شاف دوك واحد المعاز مشى عليهم، بدا تبعهم. المعاز كله تفرقوا، كل واحد مشى، واحد مشى كوش دروات، كلهم بقى واحد صغير، واحد الشوفري صغير تلف على امه بقى تابعنا. الكلب تابعنا، وذاك المعيز الصغير تابعنا. الاخر بغى ياكلو والمعز تابعنا حيت ما انقسموا. وحنا كنا ثلاثه وكنجريو على الكلب، وحنا خاصنا نكملوا المباراه ديالنا. الكلب تابعنا وذاك المعيز الصغير تابعنا، وبقينا غادي بشويه حتى جرى معنا تقريبا بجوج شي 9 كيلومتر من لحقنا لواحد الرابيطيمون فين كيعطيونا الماء. وحنا نعطيهم داك اللي بتيتشاب عطيناه لهم ومشينا، والكلب تبعنا دار معنا تقريبا بقى غادي معكم حتى 40 كيلومتر، حيت كاين الماء، حيت كاينه الحراره، ولكن كاين الماء كيشرب. ما يمكنش في الصحراء ديال المغرب ما يقدرش يتبعنا، خاص تعطيه الماء تما كان. الوغ قال لك نجم combien de kilomètres par jour pour préparer le marathon des sables en une année? Merci. Une année. Moi je pense combien, c'est pas de question du kilométrage, c'est la qualité de l'entraînement. انا اول مره فاش درت الماراثون الرمال كنت مسطي، والله ديما كنت مسطي، ما كنتش كنعرف. ديك الساعه ما كانش انترنت، ما كاينش فيسبوك، ما كاينش بحال كنت تسول شي واحد، ما كاين لايف لا والو. بغيت ندير ماراثون الرمال، مشيت عند واحد السيد اللي عملو، قال لي خاصك تجري، خاصك تريني مزيان، خاصك ترينيني. عرفتي شحال درت؟ كنت كندير ان ماراثون بار جور، 40 45 كيلومتر في النهار، 3 ل 4 جمعة، 3 شهور 5 ايام في السيمانه، السبت والحد ما كندير والو، 3 ل 4 خميس الجمعة كندير ماراثون 3 شهور. ولكن راه بزاف، راه جاب الله كنت صحيح، حيت خرجت من السباحه وخرجت من الملاكمه. الا قلت لهذا السيد دابا بغا يدير ماراثون، نقول ليه دير بحالي، دير ماراثون بار جور، غادي يخرج عليه، غادي يقتلوه. لا، الا بغى يدير ماراثون الرمال، لو ميور نوبلولا لو 3 موا بروميير، خاصك دير شويه لا ميسكيلاسيون باش دير شويه لا سال، تجري شي شويه ودير شويه لا سال باش تكون صحيح. les 3 premiers mois. Après, dire l'entraînement varié, dire qualité, des fois dire sortie long une fois par semaine، مرة في السيمانة دير واحد المسافة طويلة. قال درتي عاد 30 كيلومتر مرة في السيمانة، بارك عليك. الآخرين تجري عاد ساعة وربع، ولكن تكون لا كاليتي. ودير هذاك لي زاترومون كروازي، مرة دير بسكليطة، فهمتي؟ وبغيت تقرب للماراثون، بقى لك واحد 3 موا عاد دير لي زونطريمون سبيسيفيك بالساق، فوالا العام كله
اللي درتي العام كله بالساك راه تهلك راسك. صافي التوندينيت غتهلك كلشي الساك تاعك. 3 موا افون كدير 1 كيلو 2 كيلو 3 كيلو 4 كيلو بشويه بشويه حتى تلحق 6 كيلو 7 كيلو. صافي مره تجري بالساك، مره ما تجريش، مره تجري الساك ما تجريش الساك، وتجري عا في البارتي اللي ما تكونش ماشي في الكودرون. تجري الا جيتي في الكودرون تهلك الداك تاعك. صافي هذا الشيء وتولي بخير. الا بغيتي معلومات يتصل بك نوريك كيفاش يدير. Alors Amine, Galek, c'est la même distance que parcours Abdelrazak Hamdallah chaque jour pour 40 km pour reprendre le championnat. Il faut beaucoup d'efforts pour être parmi les meilleurs. Et oui, il faut beaucoup de sacrifices. وسمعتي وفي الاخر لا ديرنيير سيمين كتطلع هكا، وعلى الاخر ملي كتبقى 3 سيمين كتهود لونطريمون الاول الاخر خاصها تكون هنا 3 سيمين افون قبل الماراثون، من بعد كتهود بشويه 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 باش ملي كتلحق الماراثون كتولي اون فورم. الا طلعتي حتى لهنا ودرتي الماراثون القلبه كتكون طوندي. هي هذيك لي ديفو. Très bien. انا Allez, on va accélérer parce que دابا كنت كنكتب لي زونطريمون ديالي، لي زونطريمون اش كندير لونطريمون وكنشوف لو بوا ديالي وكندير لي زونطريمون من الاولى 6 سنين بلا ما بديت، حيت ما يافي با ديتود. ماتنو يا دي كوتش يا تو. ديك الساعه انا بدات كندير بوحدي لي زونطريمون، وملي كنربح شي مباراه كنشوف شحال كنت كندير ديال لو بوا، شحال ديال لونطريمون درت وهذا وداك الشيء درت. على داك الشيء درت تقريبا 165 غير 100 بليسيور، لان كنت او موا بعدا كنت كنعرف اش كناكل كنشرب ولونطريمون تو سا. ما كنت غادي على فوق، ما كنت غادي مغمض عيني وكنتريني، سينو لا يمكن ما يمكنش. Très bien. Allez, on va être un peu plus rapide. Les photos. يلا tu vas. Yalla, Hadi. هادي في الجابون. À quelle occasion? الجابون درت الماراثون ديال الجابون، درت الماراثون ديال طوكيو. Comment ça s'est passé? مشيت 15 يوم. بغيت نمشي للجابون، ما كانش فيها المباراه باغ ايتاب، حيت انا عندي سبيسياليتي باغ ايتاب. الجابون ما كانوش مباراه باغ ايتاب، دونك درت الماراثون. مشيت درت الماراثون ومن بعد بقيت 15 يوم تما. مشيت كيوتو، ركبت داك الكار رابيد وفواجت ساليتي مع راسك وتفوجت. هذه مهمه. هذه في الاسترالي. الاسترالي حتى هي كنت كنحلم بها باش نمشي لها، ومشيت شريت فيها شي 3 مرات. وهذه واحد المباراه واعره، نوريكم بلا نوريكم شي حاجه. شوفوا هاد السبرديله قديمه راه باقي ساده الان. هذه راه شريت في هوكا شتي كيولات. هذه شريت بها في هذه المباراه 540 كيلومتر. واو 540 كيلومتر في 6 ايام. العذاب. واو اطول مباراه اللي درت باغ ايتاب هي هذه 560 كيلومتر. العذاب. النهار الاول هذه، نهار الاخر هذه التصويره هذه نهار الاخر في الصباح مشينا مع شي 8 الصباح، الله الشمس بدات كتنوض والفوتوغراف صورني. درنا 140 كيلومتر نهار الاخر. مشيت من 9 لحقت مع 12 الليل وحنا كنجريو. والاسترالي الحراره وفي الليل برد، الليل 0 دوغري وفي النهار حتى 44 وليموش. والليل ملي كنلحقوا علي كيطيح داك لي بتي سوري الفيران، داك لي سوري. لا يعني بارتو كاينين بزاف. كيدخل لنا الحوايج، كيدخل لنا القطن، كيبغيو يكون لنا الماكله تاعنا. علي كيطيح كيخرجوا. كنت كنسميهم لي زونفايسور. لا ايوا الاسترالي سا بيي دونجورو بلان دو موستيك. ابار سيدني اللي مزيانه بعداك ما نقدرش نعيش فيها. يلاه جي. قال لك نونو tu bois quoi comme boisson pour avoir autant d'énergie? قال لك tu bois quoi comme boisson pour avoir de l'énergie? عرفتي بالماء ما تمشيش. الماء بوحدو ما تقدرش تمشي به، لان petit bug.
Très, très importante la question. J'espère qu'on va reprendre avec Karim. Mourad, tahiyati C'est bon. ilaykoum. Là, c'est bon. الباتري D'accord, قلت très لك bien. قلتي الماء ما تمشيش البواسون انرجيتيك كندير البواسون انرجيتيك الا كنت في الصحراء ما خاصهمش يكونوا كونسونطري يكونوا جاهدين لان ملي كتكون الحراره ولا كان البرد في النرويج ملي جيت في النرويج في البرد ديك الساعه كتكون كونسونطري ان تي بو فوالا ولا بالداخل خاصك الا ما كانش عرفتي الا ما كان والو الا ما كانش بواسون انرجيتيك دير شويه الملحه بحال دابا ايترو دير فيه شويه نص عسق صغيره ديال الملحه وثلاثه العسق وثلاثه العواسق اخرين ديال السكر سا سوفي راه سي دي بواسون انرجيتيك بس يكون عندك الانرجي والسيل احسن من والو. هادشي اللي كيديروا الناس لي بيرو. جيت في البيرو ما عندهمش لي بواسون انرجيتيك. لي بيروفيان كانوا كيديروا عسق ديال الملحه ثلاث عواسق ديال السكر كيخلطوا وكيجريو معنا في لي بيرو. سويفون هذه في كوستاريكا. كوستاريكا جريت في كوستاريكا ولكن فيها بزاف ديال كاين فيها الحنوشه بزاف مي مانيفيك صح. سوبر. هذه انا في المالي. المالي مانيفيك. المالي جريت فيه زعما لا عمرها دار. جو غارد تري غران سوفينير دو مالي. جريت اوسي في المالي وفي واغادوغو اوسي. الماراثون في واغادوغو. تبارك الله على خويا مراد. سي مون امي هشام شكدال غران رياليزاتور تا هو كي نو باس لو بونجور. زيد الوغ هنا ما في ماراثون دي ساب. ديزرت جورداني. ديزرت جورداني. لورغانيزاتور ديال ماراثون الرمال باتريك بور هو اللي اورغانيزا هذا وحنا بورميير باغ ايكيب. جينا حنا الاولين باغ ايكيب والاميره ديال الاردن عطاتني واحد تروفي. فوالا داكور. انا عطاتني تروفي وهاد التصويره هادي واحد النهار شدوني البوليس. وقفوني البوليس ملي كنت غادي لمكه وانا نوريهم هاد التصويره. الفينيات والله عرفتي كما كان في الاميره. قال لك في الاميره البورتابل وراه لهم. اي شيخ مراد لكن ما كيطيقوش. هادشي سي انكرويابل سي مانيفيك. هنا مالي لو مالي تري بيان. لو مالي واحد الخطره اطول مباراه اللي درتها بدقه واحده 333 كيلومتر. 333 كيلومتر ليل ونهار وانا كنجري 72 ساعه نون ستوب ليل ونهار وانا كنجري 333 كيلومتر. ودزنا على سانغيتي على اثار سانغيتي مانيفيك. هادي بي دوغو. هادو راه الصحارى كيخافوا منهم. هادو دوك اللي دار بي دوغو كيخافوا منهم الناس اخرين. احنا في فيتنام مانيفيك. هنا في كينيا. جيت في الكينيا وتصاحبت مع هاد المساي. سوبر. هاد لي مساي راكم شفتوهم في التلفزيون ولكن انا تعرفت معاه. هذا سا سي اون تري بيل فوتو. هادي وي. هنا سي ماتشو بيتشو في البيرو. مانيفيك. ماتشو بيتشو هادو الفراعنه كانوا الفراعنه ديال لي زانكا مانيفيك. وي سي مانيفيك. مشيت بقيت هنايا في لا سويس في لا مونتان دو لا سويس. سيتي كال كومبيتيسيون؟ في لا سويس باغ ايتاب كورس دو فالي درنا تقريبا شي 200 كيلومتر. هنا في توبقال في المغرب. تري بيان. توبقال طلعت توبقال مانيفيك. هنا درت هذاك تاع لو جور دو لونتريمون. سينو واحد النهار درت شيكاغو لوس انجلوس. درنا 4500 كيلومتر. درنا شيكاغو لوس انجلوس كنا اونغولي. تري بيان. حنا كنا 12 واحد وكل 16 ساعه كنديروا 20 كيلومتر. كل 16 ساعه كنديروا 20 كيلومتر 2 سيمين. واو. وقطعنا درنا 4000
4500 كيلومتر قطعنا 11 ولايه امريكان كلها. هذا فوتو هنا في مرة الرمال كان هشام هنا قبل. هنا هشام من بعد طلع هو يعطيني، هشام قروز عطاني واحد تروفي. جيت انا الاول في الكاتيجوري ديالي في مرة الرمال. Et tu as écrit quand la motivation est plus forte que la douleur, c'est la réussite. Le contraire, c'est l'abandon. Oui, oui. انت اللي كاتب هذه القضيه هذه فين؟ مراكش وقيلا ولا تونيزي. في تونيزي. هنا في تونيزي وهنا يا تو مون بالماريس. هاد لا فوتو ملي هادي هاد كارت عندي كارت بوستال هادي اللي عندي ملي كنمشي ندير لي كونفيرونس وداك الشيء كنسينيها وكنعطيها للناس. سوبر. هادي في المغرب في الاطلس. سي بيان. اطلس ديال المغرب. الهند كغلا. نعم مانيفيك. سوبر. هنا في عمان جريت فيه انا. دابا ولا كيجري فيه تقريبا. كنت انا من الاول المغاربه اللي جريت فيه، ودابا راه رشيد المغابيتي كيمشي نروحو شي 3 مرات كل عام كيجري فيه هو وخوه. يشارك. انا كنجري فيه قبل ما يجري فيه رشيد المغابيتي. هنا واحد الاكسيليراسيون هنا باين. هذه في البرازيل. اكسيليراسيون هذه في البرازيل. هذه في البرازيل كنا درنا 250 كيلومتر. اوعر مباراه في العالم اللي جريت هي في البرازيل، لان العام الاول جريت فيه. جيت انا الاول وربحت. كنت ربحت 85 مغربيه اللي كانوا عطاوني. هذه الاولى اللي جيت انا الاول. من بعد المره الثانيه جيت الثالث، والمره الثالثه ضربتني الفعه ما كملتش. واو في البرازيل. من تما ملي ضربتني الفعه ذاك النهار وكنت غادي نموت، وكنت غادي نعفط على واحد الحنس بوا. من تما قلت ما بقاش نمشي للبرازيل. ستوب. ايوا نمشي للبرازيل صافي. سي دونجرو. هذه في البرازيل. هذه في الاسترالي. في المباراه اللي عاودت لكم الاخرى. هنا في البرازيل هاد الناس مشينا نعسنا عندهم وسط البرازيل، حيت نزلنا وسط الغابه ونعسنا عندهم والغد اللي بقاو كيبكيو. وملي كتروح البرازيل عايش كيبكيو. وفسر ليا بما تقريبا شي عامين ما شافوا حتى شي واحد. با بروميي باساج عندهم. ملي شافونا فرحوا بينا وخلينا. هذه في المكسيك. في المكسيك تا هو قطعتو مره على في الطول ومره قطعتو في العرض. سوبر. مره قطعتو في الطول كله ومره قطعتو في العرض. مشيت 2 مرات. هذه في السيناء. دابا السيناء ما قدرتش نمشيو ليه. السيناء جريت في السيناء. من بعد طلعنا في الجبل فين مويز خد لي ديكوموندمون. فين خد هذيك مويز. بيان سور. خد لي ديكوموندمون في الجبل تاعو. طلعنا جرينا فيه. ومن بعد عودنا لسانت كاترين. واحد لا بلي فيي ايغليز اورثودوكس في العالم كاينه في السيناء. درنا عليها حتى هي. ومن بعد عودنا كملنا المباراه. ودابا ما نقدرش نمشيو فيها. دابا راه كاين مشاكل دابا في السيناء. زرت تقريبا شي 10 سنين ولا كنمشي ديك النواحي تما. جبل الثور. كنا كنديروا 4 ماراثونات. قال لك امين جبل الثور. جبل الثور. هاد لا فوتو هادي مع لي جاكسون 5. وي هادي انا ملي كنت باقي صغير كنت راه ديك الساعه الوقت ديال جيمي هاندريك جيمس برون مريم ماكيبا. انا عزيز عليا لا ميوزيك. عزيز عليا نتصنت لا ميوزيك. هنا في الجزائر. انا الجزائر مشيت لتيمومون. مشيت جانيت ومشيت للعاصمه ديالهم. وزدت في الصحراء تاعهم. اخر صحراء في العالم زعما. عندهم الصحراء واعره في الجزائر زعما زوينه. وي شتي كي داير اللور. وي بحال لا بيدالونغ في فيتنام اللي كان وسط البحر بحال هكا. سوبر. هنا في مرة الرمال. ديما مرة الرمال. هادي هنا
في فرنسا، واحد المباراه في فرنسا. كريم مستع. انا كاين شويه ديال بوب مارلي اند ويلرز. فوالا. هنا في الهند ستي، هنا ورايا، هنا ورايا كاين لو تابا، باسكو كارو. داكور. لو تابا. هادي بريزيل لا؟ بريزيل. هادي المباراه الاخرى اللي درت في 2014 لو بوتون. لو بوتون، لو بوتون سي كلها جبال. كنا كنعسو عند لي موان، دوك لي موان اللي كنا كنمشيو نجريو وكنعسو من نعسو عندهم. ودرنا تقريبا، ولكن عاد طلع هنا في لا ليبيا زوينه حتى هي. ليبيا طور، عندها الصحراء واعره. جريت فيها هنا في ديزير دو غوبي في الشين. Pour ce qui est de l'avenir. هذه في شيكاغو لوس انجلوس. ديك ملي كنا درنا 4500 كيلومتر باغ ايتاب، اللي كنا كنجريو في لافالي دو لا مور. الحراره حتى 60 دوغري. البلاصه الحاره اللي سخونه في العالم هي لافالي دو لا مور في les États-Unis. Fin de la photo, tu as écrit: pour ce qui est de l'avenir, il ne s'agit pas de le prévoir, mais de le rendre possible. C'est ce que tu disais tout à l'heure. Ça. أنا مع أحمد و باتريك بوا، هو اللي كان اورغانيزاتور الماراثون دو سا. هنا في المكسيك. هنا في المكسيك فوالا. هنا شريتي واحد لا فيراري ا 2 رو جو بونس. انا ملي لحقت ذاك العام، ملي لحقت لإيطالي، كنت غادي وانا نشوف لي فيراري كانوا واقفين، وانا ندير حطيت البسكيطه انت الوسط دابهم، فوالا. قلت شوف دابا هادو عندهم انت فيراري 2 رو. فوالا ما فيراري ا مو. هادي هنا مع الناس ديال في الترك، لا عمرها دار الترك. زعما الترك عجبتني بزاف. انا واحد البنت الترك عجبتني الترك بزاف، والناس تهلاو فيا مزيان. وزعما الترك درت 1300 كيلومتر، بس قطعه طويله بزاف. وجريت فيها في الجبال، في الصحراء ديالهم، في الغابه، خط العصافره زعما. ولكن الطوب. هنا في اسطنبول جا عندي واحد جورناليست تما كتب ليا، واتصلوا بيا الناس ديال لي زامباساد، عرضوا عليا اخير ريستوران في اسطنبول. عرضوا عليا الناس ديال سوبر. الله يجزيهم بخير الناس ديال لي زامباساد. هادي هادي كريم. On a fait le tour d'une partie de ta vie, parce que je suis sûr في عندك مازال ما يتعاود بزاف. Moi, en tout cas, j'étais vraiment très, très ravi de partager le moment là. Je dis à tous ceux qui nous suivent tous les soirs de partager les moments avec les gens qui sont uniques. C'est des gens uniques. Ils ont cru en leur rêve, partager leur aventure, parce que c'est une façon de donner de l'espoir, du rêve aussi aux enfants, aux gens qui ont envie de faire plein de choses, ou qui parfois ils se posent trop de questions. Karim, le dernier mot en 30 secondes. وبغيت نقول بعداك الناس اللي مرات الله يشافيهم. لو كونفينمون كنقول لكم با كوراج بور لو كونفينمون. الصبر سي لا باسيونس امبورطون. وكنشكر الناس اللي معنا، وكنشكرك السي مراد، كنشكرك بزاف. افيك بليزير. كنشكرك بزاف. وتهلاو في الصحه تاعكم، راه هي كلشي. تري بيان. الصحه تجيب لكم كلشي. كريم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Merci beaucoup Karim. Merci. سلام، شكرا. Quelle belle aventure, quelles belles histoires. Merci. Partagez. C'est des portraits comme ça. Les histoires ados. Moi, je ne suis qu'un relais. Les vrais acteurs, les belles choses. Merci pour votre attention. Au revoir et à demain, même heure, même endroit. Bye bye. Ciao.